Assalamu alaikum, Mazoul Fillaoui Matahlet. Bonjour les amis, bonjour aux abonnés et bonjour aux personnes de passage qui regardent cette modeste vidéo. جيت ندير خاوتي اليوم لا فيديو هذه الصباح نخرجوا un petit peu on va dire la routine ou les dernières polémiques تاع الغاز الصخري les surtout يعني بانوا après l'interview تاع ولا l'entrevue اللقاء اللي جراه الرئيس تبون مع الصحافه الجزائريه ونهضر على الغاز الصخري دونك سا كريي كما يقول لكم يعني جراء هذا اللقاء هذايا وقعت فيها بزاف بوكو بوليميك والناس داروا دي فيديو ديغيير وبزاف ناس هضرت يعني دي جورناليست دي بيرسون جينيرالمون تاع لي ميديا وميم يعني دي سامبل سيتويان الجيريان اللي ما يعرفوش الدومين هذايا. جي اونتوندو انا شخصيا du tout et du n'importe quoi du tout et du n'importe quoi parce que كما يقول لكم malheureusement الناس على بالكم الدومين هذايا قلت لكم جو لي توجور دير قلت لكم دومين كومبليكي صعيب بزاف عنده مئات ومئات الاختصاصات اللي يدخلوا يخدموا فيه ودي فوا صراو حوادث تخص مثلا في الغاز الصخري ولا في الطاقه النوويه ولا في البتروكيمياء ولا حوايج من هذا القبيل كي اون ماركي كيما يقول لكم كي اون ماركي لي زيسبري. دونك الانسان دي فوا كي تهضر له على حاجه ولا دومين ولا اون انرجي بالضبط يروح ديريكت لهذاك الانسيدون اللي صرا هذاك الحادثه اللي صرات نقول لك لا هذه ماشي مليحه وعندها كما يقول لكم تداعيات ديغيير وكما يقول لكم عندها اون ريبركسيون ديغيير تري غراف على لا سونتي هيومان ولا الطبيعه واشياء من هذا القبيل. يعني انا الملخص اللي درته تاع لي 4 ولا لي 5 فيديو اللي جازوا على الغاز الصخري قلت لكم انتاج الطاقه كيلكو سوا الطاقه ولا يعني الصناعه اون جايغ جينيرال ولا لاكتيفيتي تاع المناجم لي مين بالعالم باسره. جو فوز انفيت دوماج خاوتي دوماج البي سي تاعي عنده بروبليم. لو كان وريت لكم دي زيلوستراسيون دي فيديو لو كان وريت لكم دي زيماج تاع لاكتيفيتي مينيير اون جينيرال في العالم وشنو هي لي ريبركسيون تاعها. جو فوز انفيت allez voir la région, vous tapez sur YouTube région تاع l'Alberta تشوفوا الكندا واش صاري. vous tapez l'Afrique du Sud البلد الاولى يعني لا بروميير ايكونومي افريكان يعني كيفاش لحقوا لهذه الدرجه يعني من بيع الديامون والذهب والثروات اللي عندهم. تشوفوا ليطا تاع لي زون هذوما وين كاين لي مين في افريقيا الجنوبيه يعني كاع لي بيي اللي ولا لي زاكتيفيتي اون جينيرال لي زاكتيفيتي ميم كيما يقول لكم ميم التكرير vous survolez vous regardez les images aériennes تاع لي رافينري في العالم باسره تشوفوا لي زالونتور كاين مقالات كاين انورميمون دو شوز اللي تهضر على الصناعه اون جينيرال والاكتيفيتي هيومان وين يعني لا فيناليتي الحاجه الاخيره يعني كيما يقول لكم من الاخر توت اكتيفيتي هيومان يعني كل نشاط انساني ولا بشري عنده تداعيات على الطبيعه. هذه هي النقطه اللي حبيت نفهمها لكم. يعني ديباسيونيفو دو غاز دو شيست توت اكتيفيتي هيومان عندها تداعيات على الطبيعه والاختصاصي الجزائري مراد بخوف في لا فيديو اللي درتها لكم في لو ليان جوست افون قال لهم من الثمانينات ديبي لي زاني 80 وحنا نستعملوا لا فراكتوراسيون هيدروليك في الحاسر مل كسر ونكسر الحاسر مل لا فراكتوراسيون هيدروليك ماهيش حاجه جديده ميم شينو الماء في الجزائر. D'accord, je suis persuadé qu'au jour d'aujourd'hui, les gisements connus, les grands gisements algériens, مازالهم يستعملوا la fracturation hydraulique. Donc ماهيش حاجه جديده. وعلاه كومبارازون من الثمانينات ليومنا هذا ما صرا والو وغدوه لو كان نبداو في باتان تيست وين ما كاش الماء كومبارازات صرا ديكا نو هادو يعيطوا لهم دي انسيدون اندستريال. ان انسيدون اندستريال عندهم دي ستاتيستيك يخدموا بهم يعني دون لو ميم دومين يعني تاخذ 20 اوزين كي في لا ميم شوز تقدر وحده يصرا فيها انسيدون اندستريال والاخرين ما يصرا والو بوندون 30 او 40 ans. On n'est pas à l'abri. الصناعه tu n'es pas à l'abri d'un incident industriel qui soit majeur ou moyen ou d'une petite ampleur. هذه يعني كما يقول لكم الناس اللي تخدم في الصناعه على بالها بهذا الشيء. النقطه اللي حبيت نقصر مع خوتي اليوم
il y a autre chose qui m'a attiré la discussion اللي جراها تبون مع الصحافه وين هضر على استرجاع الاموال ومحاربه الفساد. دونك هذا السوجي هذايا كيما يقول لكم باسيون لي زالجيريان دوبوي دي ديسيني وسورتو من البدايه تاع الحراك. من بدايه تاع الحراك الناس كاع الرجال السياسيين في الجزائر والعسكريين والناس قاعدة تهضر الفساد ومحاربة الفساد وحين نحاربوا الفساد. وشفنا لي فيديو الاخرين تاع وزير الصناعة يهضر على محاربة الفساد عند الملبانات والحليب يهضر على كيما يقول لكم واحد الاشياء هكذا كي اون رابور مع كيما يقول لكم يعني محاربة الفساد اون جينيرال، يعني لا ريبريسيون تاع لا كوربسيون والاختلاس الاموال. وقال لهم يعني رانا سي اون كور جو ليس لا جوستيس الجيريان فيغ سون ترافاي. هذا البريزيدون قال لهم راح نسترجعوا الاموال اللي كانت في الخارج وحوايج من هذا القبيل. دونك هذا السوجي هذا وعلاه امبورطون باسكو كيما يقول لكم يباسيون الشعب الجزائري والبريزيدون والناس الاخرين والصحفيين والناس يعني تاع العداله في الجزائر اون جينيرال ماشي كاع مي معظمهم لا ماجوريتي ما قالكش وين راه البروبليم كاس كي كلوش. كاين ناس يسوبوز لا كيسيون وقت النظار على بالنا مثلا واش عنده في الخارج و ا بو بري كاين دي جورناليست دانفستيغاسيون جزائريين يزون دينونسي على بالنا لي بيان تاعو والاسماوات تاع الشركات تاعو والاموال تاعو دون كيل بيي سون ا بو بري داكور. وعلى بالكم كاين معاهدات انترناسيونال اللي الجزائر سينياتها دوبي المشكل تاع ويكيليكس ولا تشفاو اللي هرب وثائق وكما يقول لكم كاين دي نون تاع جزائريين خرجوا في الوثائق هذوما وعلى بالنا لي كونت اوفشور ولا نيميرو دو كونت وشحال فيهم على بالنا بالضبط. دونك كاين معاهدات جدد كي فون كو لي مينيستير دي فينانس انتر eux ou les justices entre eux peuvent récupérer هاد الدراهم relativement facilement. يعني c'est des procédures qui peuvent prendre quelques mois. يعني juste كما يقول لكم le temps يعني de la correspondance ou le contrôle, la vérification, bien sûr مع Interpol ou des organismes autres, des organismes de régulation. الدراهم نريكوبيروهم الاموال تاع حداد على بالنا وين راهم. الاموال تاع كيفاش يقولوا له تاع لونسيان بي دي جي تاع سوناتراك شاكيب خليل على بالنا وين راهم. السعداني على بالنا لي بيان تاعو ايموبيليي في باريس وين راهم. وعلى بالنا لي كونت والاسماوات سيتادير تو الموند سي تو. الجزائريين قصر معاهم براتيكمون تو الموند على بالنا هاد الاشخاص هذوما لي بيرسون هذوما ولا حاطين دراهمهم ولي بيان تاعهم. دونك واش يخصها العداله الجزائريه؟ يعني انا لانومالي اللي ما فهمتهاش اسكو سي فولو راهم يديروها اكسبري ولا حسبونا حابسين ولا ما قريناش ولا اون سي با اونسيني ولا يقول لك الجزائري مسكين ما يفهمش في هاد الصوالح هذوما نرقدوه نقولوا له بلي رانا نحاربوا الفساد وراح نسترجعوا الاموال. يا جماعه يا الحاله ماهيش اوسي كومبليكي كو سا، الي اوسي سامبل. وشنو هي لا سامبليسيتي؟ سيتادير كاين على بالكم في العداله في لي لوا انترناسيونال المعاهدات الدوليه واش تقول عندها الجزائر معاهد يعني مسينيا هاد كيما يقول لكم هاد لي زاكور انترناسيونال مسينياتهم. الجزائر عندنا حنايا نخدموا مع انتربول، نخدموا مع سويسرا، نخدموا مع لوروب لونيون اوروبيان، نخدموا مع الولايات المتحده، نخدموا مع بزاف دول مسينين معاهم معاهدات يعني كي تخص كي ريجيس لو ديبلاسمون تاع لي بيرسون و لو ديبلاسمون تاع لي كابيتو ولي كابيتو كيما يقول لكم ديسيمولي والاشياء من هذا القبيل. واش يخصنا حنا؟ واش يخص الحاجه اللي سي تبون يا رئيس الجمهوريه ما تحسبناش جهاله ولا تحسبنا النيه كيما زمان. ما راناش كيما يقول لكم حسن طاكسي ولا في كرنفال في دشره ولا البوبوليزم والهضره الزايده. الهضره ماهيش زاديه، نجيب لك من الاخير انايا. tu prends les procédures هذوما اللي طلبوهم
لي زورغانيزم فينونسيي في اوروبا. ادميتو ناخذ لك اكزومبل. قال وشنو هو؟ قال اسبانيا ولا فرنسا ولا طاليان ولا لا بلجيك ولا لانجلتير باش ترد لك اموال ولا تعطيك يعني لي كابيتو اللي خرجوا من بلادك يعني باختلاس بالسرقه، ودوموندي لك اون بروسيدور ايتاب 1 ايتاب 2 ايتاب 3 ايتاب 4. هذا ما كان تحكم لا بروسيدور هذيك تطبقها. صدير العداله الجزائريه دير ان دوسي بيتون يتبع كاع لي بروسيدور اللي ما فيهش سي سكون ابل لا فيز دو بروسيدور. صدير تنسى اون ايتاب تغلط في حاجه لو دوسي هذاك على بوبيل. لو دوسي على بوبيل. نعطيكم اكزومبل. الدوسي تاع نزار شكون qui a demandé l'extradition de Nzar ou le blocage de ses comptes à l'étranger? العدالة العسكرية. بليدة التريبيونال تاع بليدة اصدر عطى التعليمات للانتربول، قال لهم يا ودي هذا راهو يعني عنده ان موندا داري انترناسيونال كونتر لي. اوتوماتيكمون انتربول تجيها ورقه يعني اون دوموند من عداله عسكريه بوبيل ترميها في لا بوبيل ما تستعرفش بها. يعني j'ai l'impression qu'il y a deux impressions. Ou je me dis يعني la médiocrité والجهل تاع la justice algérienne لحق لهذه الدرجه و j'en doute, j'espère que non parce que ça me fait peur. على بالهم باللي العداله العسكريه ما ديرش موندا داري انترناسيونال. وعلاه هذاك الدوسي تاع نزار تريتاوه في تي ام في تريبيونال ميليتير يعطيوه لا كور سوبريم. لا كور سوبريم دير تسويفي كاع لي بروسيدور بلي بروف، تبعت هذاك الملف ترادويزيه تبعته لاسبانيا. العداله الاسبانيه تحكموا تحلو ما تلقاش فيه فيز دو بروسيدور، ما تلقاش فيه مشكل ا مومون دوني اون انومالي لداخل، وتشوف بلي سي ان تريبيونال سيفيل تجيب لكم نزار، تعطي لكم نزار وتعطي لكم دراهم وتقول لكم مرحبا بكم روحوا تدوا دراهم. هذه هي النقطه بلي بروف سادير فو بروفي بلي الانسان هذا سرق دراهم، بلي لي غوفنو تاعو في الجزائر ما كانوش يسمحوا له يولي يحل دي كونط مليون، يحل شركات بدي مليون. هذا ما كان يولي كيفاش يقولوا سادير يولي الانسان هذاك اوزيو تاع هاد كيما يقول لكم لا جوستيس اسبانيول مثلا خدينا لو كا تاع نزار يولي افيكتيفمون الانسان هذا مشبوه، دونك يحلوا الدوسي تاعو يديروا حسابات اون كوريلاسيون مع العداله الجزائريه. الجزائر تعطي لها الدوسي سوليد، يعطوا لكم الزهر يجيبوه لكم مسلسل ويعطوا لكم لي فيو يفيروا لكم دراهم، قال لهم دراهم. حداد كيف حداد عنده لي زوتيل، عنده دي بيان في اسبانيا، عنده بالاس في اسبانيا في مدريد يقولوا واشياء اخرى. كيف ديروا دوسي بيطون بعتوه. لا جوستيس اسبانيول تعطي لكم كل يوم مال بيان تاعو. كيما لا جوستيس اسبانيول يجي اسبانيولي الجزائر يهرب يختلس اموال، ديري دوموند سوليد، الجزائر تعطي لها هذاك الانسان وتعطي لها لي بيان تاعو كل يوم. كيف حنا نشوفوا ديفو ولا اون انومالي ولا ان كيما يقول فيز دو بروسيدور في الدوسي اللي بعثته اسبانيا بوبال، حنا من حقنا اوسي. قال حبيبنا ندير لك دوسي بيطون نبعثه لك، ما استعرفتش بيا تو ما دي ميرد ما نستعرفش بالدوسي تاعك تو جيت على بوبال. النهار اللي تعيط لا جوستيس الجيريان تا بوزوان دان ريسورتيسون اسبانيول ولا دا بوزوان دو رونسينيومون ولا حوايج من هذا القبيل، دز معاه وما نعطيلكش لا ريسيبروسيتي كو ابليك لالجيري دوبي الاستقلال. هذا ما كان. وعلاه نكومبليكيو، وعلاه حداد لصقنا له تهم يعني كي نو سون با اون اديكواسيون مع لي دوسيي تاع الاختلاس الاموال في الخارج والاموال المهربه. يعني لانتيتولي تاع كيما يقول لكم لا يعني لانكولباسيون تاع حداد مثلا ولا تاع واسمو الي با اون اديكواسيون مع دي دوسيي فينونسي تاع تهريب اموال. انا جاب لي ربي راهم يديروها اكسبري باش يديروا لنا هذا السيناريو هذا بلي رانا نحاربوا الفساد ومنا، و رياليتي الانسان هذاك على بالهم بلي يفا بينيفيسي دو لامبينيتي. داكور شاكيب خليل كيف شاكيب خليل عاودوا للامريكان نقدروا نجيبوه لا جوستيس امريكان تعطيه لك لو كان تجيب دوسي صحيح بيطون، دوسي صحيح بيطون. كيفاش ماشي تقول له نتايا مساس بامن الدوله ولا تلصق له تهمه تاع كومبلو ولا لابيس تاع كيما يقول لك مساس معنويات الجيش ولا هادو ما يستعرفوش بهم لي جوستيس انترناسيونال. هاد القوانين هادوما ماشي هاد القوانين، هاد لي كيما يقول لكم هاد لي سيتواسيون هادو طبقهم في بلادك.
Allah essaie d'aller déraper, tu dérapes dans ta justice. Tu demandes quelqu'un à l'étranger, il demande ou il demande des chefs d'inculpation اللي existent في القانون الدولي. تلصق له تهمه اللي تكزيستي في القانون الدولي بدوسي بيطون. واذا ما عندكمش مينيستير لا جوستيس، ما عندكمش كفاءات جزائريه في الجزائر اللي كابابل دير لكم دوسي بيطون حشومه، عندنا جزائريين والحمد لله يخدموا كيما يقول لكم في دي غرو كابيني دافوكا في الخارج، يعرفوا لي بروسيدور ويعرفوا كيفاش يكونستيتيو ان دوسيي باش تتبع انسان قضائيا في الخارج. عندنا دي زالجيريان، انا نعرف واحد ولا زوج قراو الضربه انترناسيونال ويخدموا في لونجي، واحد يخدم في لونجلتير وواحد يخدم في واسمها في لا بلجيك. الناس قاريه الضربه، كاين جزائريين لي كونسولا على بالهم اللي عندنا دو تخوا الجيريان كابابل يكونستيتيو دوسي تجيبهم كاع ولا غير تجيبهم كاع كيما راهم. كاين دوت لوفيي، ومن بعد كاين دي لوفيي ديبلوماتيك. Des leviers diplomatiques. Tu uses de la diplomatie. كاين حوايج نقدروا نديروهم. وعلاه ما يعني كاع لي دوسيي زعما سوا ديزون تاع محاربه الفساد اللي طلبنا زعما استرجاع الاموال اللي راه في الخارج، كاع يزون فيني على بوبيل. انتربول حكمتهم بوبيل، قال لك هذا سي ميم با رونسوفابل باسكو وعلاه فيز دو بروسيدور دوسيي mal constitué ou l'intitulé le chef d'inculpation ما اكزيستيش في لي زانال تاعهم. يطابق يقول لك مساس معنويات الجيش ولا ما نش عارف حاجه واحده اخرى، صافي من لا بوبيل. قال نتايا مثلا جوج ولا شرطي في انتربول يحقق الدوسي هذا مثلا تاع فلان، تقرا قال اسكو هذا لو شيف دانكولباسيون والعداله الجزائريه دارت خدمتها، وهذا لو شيف دانكولباسيون لانتيتولي لو تيتر تاع الدوسي هذا اي اون اديكواسيون ولا اكزيستي، يعني في القانون العقوبات الدولي للمتابعات على ليترونجي اكزيستي. قال سي بون نستقبلوا سي روسوفابل. نشوف ما سي با روسوفابل. وعلى بالكم لا بير دي شوز سي كو دون سارتان كا كاين ناس يعني تالمون الدوسي ايتي باكلي وتالمون لا دوموند هذيك تبعتت les organismes internationaux tellement فيها tellement de vices de procédure que ما تقدرش même pas تعاود ترياتاكيه deuxième fois. c'est-à-dire tu reformules une demande. على بالكم كيما يقول لكم كاين قوانين دوليه كي تكون فيها un vice de procédure. c'est-à-dire في لا procédure هذيك تاع لا demande ولا لا procédure d'appel ولا لا procédure de convocation ولا فيها مشكل، c'est-à-dire ما احترمتش les étapes، يولي الانسان هذاك ما تقدرش ميم با تسويفيه ميم اذا عندك دي بروف عليه. سي تري غراف، سي تري تري غراف. دونك انا جاب لي ربي باللي داروها شغل بالعاني. جيسبر كو نون، يعني ما جيسبر كو لا ميديوكريتي تاعهم ما لحقتش للدرجه وين يسون ميم با كاباب دو كونستيتوي ان دوسي، يعني اللي تعيط به اللي تجيب به انسان الخارج وتجيب الاموال بالاخص. الله اعلم. هذه والله ما انا حرت، انا راني حاير. c'est-à-dire كاع هاد لي جوج الجيريان، لي جوج دانستركسيون، لي جوج ما كاش فيهم اللي يقدر يطلع دوسي شباب تاع متابعات. سي كوا هاد يعني صافي بور. انا صافي بور. كاين دوز اوبسيون، كاين هاد لوبسيون ولا هاد لوبسيون. يا داروها بالعاني راهم يتمسخروا بينا، يا ريالمون ils ne savent pas faire. هو دي سي ne savent pas faire. c'est plus grave que la première. c'est plus grave que la première. دونك كاين هاد النقطه هادي اللي كنت حاب يعني نقصرها معكم. هذه تاع استرجاع الاموال كيما يقول لكم واللي تبون قال لنا في لا كومباني الكتورال، قال لنا باللي على بالي الدراهم وين راهم وانا نسترجعهم. وكي سقساه الجورناليست هذاك الشبرق هذاك تاع حناشي، قال له استرجاع الاموال، قال له سي اون كور سي دي بروسيدور و لي جوج سون ان تران دو فير دي دوموند و سي دي بيان immobiliers à l'étranger. Est-ce que le jour on va les récupérer بحملك du prix du marché, est-ce que ça vaut le coup؟ يعني دارت كاع القضيه دارت واحد الاشياء كما يقول لكم inimaginable. c'est inimaginable. وانايا يعني جو لي دي قلتها لكم، نعاود نزيد نقولها لخوتي شحال يعني ميم سي لو فو نرددها 40,000 مره. قلت لكم عندنا كفاءات جزائريه في الدومين جوريديك يخدموا، عندنا جزائريين جوريست يخدموا في الخارج، يعرفوا القانون الدولي كما يقول لكم على لتر.
يعرفوا القانون الدولي على ليتر واستكلفوا بدي تري تري غروز افير. يعني هاد لافير تاع حداد لي بيان تاع حداد، لافير تاع لي بيان تاع نزار، لي بيان تاع كونينا في لا سويس، هادو يعني سي دو لا ريغولاد بور، سي دو لا ريغولاد بور. مي مالوغوزمون الناس هادو ما راهم يخدموا وعايشين في ليترونجي. قلت لكم الجزائر ونزيد نعاود نقولها لكم وسمعوني بيان واش نقول لكم. الجزائر tant que l'Algérie n'a pas fait appel aux compétences algériennes de l'étranger, والله العلي العظيم يعني قراوها كيما تحبوا. بالك تزعفوا على بلادي 2020 تقولوا له يعني انت en train de dire que les Algériens في البلاد ils sont bêtes. ما رانيش نقول لكم ils sont bêtes. يخدموا بمنظومات اخرى في الجزائر. quand tu vis algérien, tu manges algérien, tu dors algérien, tu respires algérien راك في بلادك، تخدم avec des systèmes autres، تخدم بواحد des environnements informatiques واحد اخرين، des procédures واحد اخرين، قريت قرايه دو باز واحد اخرين. ولا le type de formation que tu as eu au poste c'est une autre، c'est algéro-algérien. algéro-algérien. الجزائريين اللي يكزيرسيو في الخارج، اللي يكزيرسيو في الخارج على بالكم كاين لا ماجوريتي تاع لي بي اوروبيان ولا لامريك دو نور ولا بلدان هادو من البلدان الكبرى، تلقى في بلادو يعني يزيكسبلوات كيما يقول لكم باغ اكزومبل تاخذ ان انفيرونمون انفورماتيك ولا ان لوجيسيال في دومين بريسي، يكسبلوات تصيبو يخدم بلو توب دو توب، يعني اخر ما انتجته التكنولوجيا او نيفو لوجيسيال مثلا ولا بروغرام، وتلقى عنده لي ميزاجور طول طون. ستادير هذيك الشركه اللي باعت له هذاك السيستم لو يخدم به كي او توب، تو لي 6 موا تجي طاك تجيب له ميزاجور جديده، تلقاهم على باج. مانيش نقول الجزائري لو في الجزائر حمار ولا ما يخممش ولا ما يفهمش، كاباب يفهم سكو في لوطخ الجيريان اللي عايش في اوروب، بصح مالوغوزمون مسكين دي فوا يشريو ان سيستيم يستاليوه راهم يخدموا به، تلقى بوندون شراوه يلون بايو بري فور، بصح او نيفو ميزاجور كي تجي يقول لك هذاك لو فوندور يقول لك عاود تو لي 6 موا تخلص باغ اكزومبل 500,000 يورو باش نعطيك لي ميزاجور، في البلاد يقول لك نو سي بون عندنا لوجيسيال دو باز ما نسحقوش ميزاجور، يقول لك سي بون رانا خدامين دونك يفونكسيون. بصح في الخارج عندهم دي كونترانت ادمينستراتيف، عندهم دوت كونترانت اللي ترغمهم باش يخلصوا pour toujours avoir le fin du fin ou le dernier mot ou la dernière technologie. C'est-à-dire هذه هي النقطة. الجامعات خوتي، الجامعات ولي سيستيم ايدوكاتيف والمنظومة التربوية تاع الخارج تاع البلدان المتطورة ما راهيش كيف كيما في الجزائر. C'est-à-dire l'Algérie السيرفو تاعو سي لو ميم، سوف كو هذاك اللي خرج ديفلوبي وشاف حوايج واحد اخرين وشاف منظومة تربوية يعني كيما يقول لكم سامبليفي اي لوديك، c'est-à-dire هذاك العلم يدخل دو فوا بلو فيت باسكو هو علاه كاين لي مويان، كاين لي مويان d'application, كاين لي مويان لي ستاج سون بوكو بلوز انتيريسون، لي بروسيدير هما الكور اللي راهم يتجبدوا فيهم ماشي حنا رانا نجبدوا فيهم، هم يبيعوا لنا كليوما، c'est-à-dire راك تخدم في لا سورس في كل دومين، العداله، الصناعه، الثقافه، التوريزم، الفلاحه، في كل دومين، في كل دومين فايتينا ياك حنا نقولوها. من بعد هذيك النهار اللي الحق بلادي 2020 يجي دي موافق يقول لك لا تقول بلاك تسب فينا، تقولنا حنا حابسين في البلاد، ماشي حابسين في البلاد. راني نطلب وقلتها انا راني بالك في 21 فيديو نطلبها، قلت لكم طون كو يا سي تبون ما عيطش، ماشي ما عيطش، c'est-à-dire tu n'utilises pas هاد لو فيفيي دو كومبيتونس الجيريان في الخارج، ما تستعملوش، c'est-à-dire ما تستقطبهم، ماشي فورسيمون بور كي فيان سانستالي، c'est-à-dire ماكش دير دي باسخيل مع هاد الناس هادو، ما تجيبليش غير دكاتره انايا بالقاسم حبه ويجي يدير لي كونفيرونس لي تيم دو ريشيرش تاعو والباركور، جو مون فو انا الباركور تاعو، جو مون فو، ماشي هذا هو الحاجه اللي كي نوز انتيريس. حنا نروحو ديريكت للدكاتره، الناس اللي يتقري والناس اللي تخدم في دي دومين دو سيونس فيكسيون، c'est-à-dire لا ميكانيك كونتيك واشياء من هذا القبيل واش لا نانو تكنولوجي. رانا بعاد حنا نانو تكنولوجي، حنا ما فريناهاش نخرجوا في البطاطا والحليب رايحين نانو تكنولوجي، وتعيط لي البروفيسور حبه اللي بارتيسيبان دي سونتين دو بروفي، عايش في علم الخيال هذاك، عايش في دومين واحد اخر، ان موند باراليل اللي ما يتلاقاش معنا. دونك روح جيب لي الكفاءات الجزائريه اللي راهي تخدم في الملموس
في الملموس واللي رابيدمون نقدروا نديروا دي باسخيل ورابيدمون تقدر تجيب لنا حوايج. قال لكم تخدموا بهذه الطريقه هذا اللوجيسيال اللي اوبسوليت بون حنا مانو باعوه لنا بعته لنا سوسيتي سويدواز اللي تقول لنا بلي هذا اللوجيسيال لا راكم لا سوسيتي حشاتها لكم. جو فو كونساي دالي فيغ تيل انتربريز كي بلو سيريوز وعندها منظومات جدد. هذا اللوجيسيال بوبال لو كان كيما تخدم بهذايا العالم راح يروح كوش ولا يروح دروات. خاوتي كاين كيما يقول لكم بوسيبيليتي دو باسخيل سيتادير بوسيبيليتي دو باسخيل طونك ما استقطبناش هاد الجزائر سورتو في لي دومين دو بوينت كيما يقول لكم لي فينونس دو بوينت ولا التجاره ولا لي بروسيدور تاع دروا انترناسيونال ولا هاد الشيء هذا ما تو لافونت با راهو اكزيستي وماكش تخدم فيه. ماكش تخدم في الدروا انترناسيونال وتكزيرسي في الخارج وتشوف يعني هاد السيستم كيفاش راهو يدور. ما تقدرش تقدر تحكم جوج الجزائريين قرا بعتوه يلو في سوفون بعتوه دار عامين في لا سوربون ولا قرا دروا انترناسيونال ومن بعد عاود هبط قرا البروسيدور لينيو 1 لينيو 2 لينيو 3 لينيا 4 لينيو بون هذاك يعني قرا القانون بصح التطبيق اسكو طبق يقول لك نو انا قريت جي في ان ستاج تاع 15 جور ولا 1 موا dans un cabinet هكذا باش نشوف ابوبري كيفاش راهم يخدموا من بعد عاود هبط للبلاد جي بري ما فونكسيون نو جيب لي راهو يخدم في الكابيني هذاك اللي راهو يخدم في الكابيني هذاك اللي يعرف لو كيما يقول لكم لي سوبتيليتي تاع سو تيب دو ترافاي. يعني الخدمه هذه وشنو هما لي سوربريز اللي يقدروا يجوك منها وشنو هما لي كانو وشنو هما لي بروسيدور لي بلو يعني لي بلو كيما يقول لكم بيرفورمون باش تلحق رابيدمون المطلوب ولا صلب الموضوع. الجزائر يخصها لازم لها خاوتي لازم نفهموا هذه النقطه هذه ولازم حنايا كيما يقول لكم نانسيستيو على هذه النقطه هذه نانسيستيو في لي ريزو سوسيو ايتو. عندنا ان فيفي اكستراوردينير تاع الجزائريين يخدموا في كاع لي دومين هما اللي يقدروا يجيب يعني كيما يقول لكم يديروا لنا دي بون مع خاوتنا اللي راهو في البلاد ويعطيو لهم يعني سي دي كيفاش كومون ابيل سا سي دي روتور ديكسبيريونس. هذا ماك يعطي لك روتور ديكسبيريونس راك عايش في البلاد تخدم في البلاد بان سيستيم يبان لك هو لو بلو بيرفورمون دو موند باسكو عطاوه لك اليوم ما وجات سوسيتي اترونجي حطاتو تبان لك راك او توب دو توب. نهار اللي تشوف حاجه واحده اخرى ولا تو فواياج ولا يجيك انسان خدم خارجي يقول لك يا ودي هذايا راهو قديم. كيفاش تقول له قديم ما باعوه لنا يقول لك يا ودي قديم ما يعطوكش ترونسفير دو تكنولوجي ولا ترونسفير دو بروسيدور. لي سوسيتي اترونجي ما يعطيلكش ما يمدهالكش يمد لك انت كيفاش حاجه تو الباي سور بلاص وما هذيك ما يزيدش يخلص لا يخليك دائما تجري مور التكنولوجيا ويعطيك دي فو انسينيومون. نهار يجي ديمارشيك كيف يبيع لك ما يبيعلكش اخر ما انتجته دائما يعطي لك حاجه يعني كيما يقول لك على حساب عقلك بصح ne procèdent pas de la même manière quand ils vendent leur savoir ou leur système à des sociétés étrangères اللي تلقى هذو شركات عالميه امبلونتي في 50 بي ولا 115 120 بي. كاين شركه تحشي له نتايا يعرف المنظومه في امريكا كيفاش تمشي في امريكا اللاتينيه كيفاش تمشي في اسيا كيفاش تمشي في افريقيا كيفاش تمشي اوروبا كيفاش تمشي. هذوك الشيفان تاعهم الفوق يعني كيما يقول لكم البي دي جي والجماعه تاع الكونسي دادمينستراسيون تحشيلوش يعرف كاع لي 5 كونتينون كومون فونكسيون لو سيستيم القوانين الدوليه وقانون في شاك كونتينون وشاك بلاد. ناس صعاب بزاف يسون تري ديفيسيل. وعندنا جزائريين يخدموا في صميم الموضوع هذا في قلب الموضوع ناس يعني اكستريمومون فور دون تو لي دومين لازم نستقطبوهم. يعني لو سول رابور حنايا مع هاد الناس نهار يجي للكونسولا يبدل الباسبور ولا يدير كيما يقولوا كارت ديماتريكولاسيون ولا يديكلاري ان انفون ولا هذا ما كان اس 12 منا ميرسي او طلب كاشي سيناتور خرج. وعلى ما تقولوش حبيبنا انت واش تخدم واش كسكو فو فيت فو فيت سا اكزاكتومون طاك سا فو ديرونج با لو كان يعني نستدعيوك كاينه اون كوميسيون ولا بالك يقول لك وي بوركوا با يقول لك وعلاش تستدعيني تقول له يا ودي فوالا جوستومون البروفيل تاعك تبقى باغ اكزومبل تخدم جو في دير اون بيتيز vous êtes admettons dirigeant dans une grosse société par exemple agroalimentaire في tel pays justement كاين un programme national et tout بالك ان شاء الله نبعثوا لك une convocation si ça vous dérange pas
بالك يقول لك وي يجي يقصر معاك ويشوف بالك يعطيك ديجا يعطيك كيلكو نوت يعطيك تو برون نوت بالك ولا يدير لك ورقه برك A4 ريكتو فيرسو فيها كيلكو نوت كيلكو مانيير دو بروسيدي ديجا كربحت ديجا كنت غاني دو طون راك ربحت وقت كبير. دونك خاوتي جو فو دي ا تري بيانتو ان شاء الله à très bientôt Inch'Allah. ما تنساوش la campagne que je tente de lancer difficilement malheureusement les tross sharika l'énième وين قلت لكم achetons un produit énième pour tenter de sauver la société ou sauver l'emploi des 2000 salariés les 2000 salariés معايشين 2000 familles c'est-à-dire آلاف وآلاف الأشخاص في الجزائر عايشين بالانيام. خوتي ما تنساوش هذه النقطة هذه وجيسبر كو لا فيديو عجبتكم. الله يحفظ بلادنا ويحفظ الأمة الإسلامية يا جماعة والسلام عليكم.